سفنج الأعراس أو سفنج الورشات جبته لكم اليوم في هذا الفيديو بكامل التفاصيل تاعو أسرار نجاحه. باه ينجح لكم ويجيكم لونه أصفر ذهبي كما راكم تشوفوا، يجيكم خفيف ومقطن من داخل، احنا نقولوا له ملحم. لازم تتبعوا الفيديو بحذافيره وبكل أسراره. الفيديو يقدر يكون عندكم طويل. في صحن ولا في جفنة وش راح نديرو؟ نجيبو 3 كيلات سميد اصفر وارطب، يعني نوعية ممتازة. شوفوا، خيروا السميد تاعكم يكون عنده العلق ويكون من النوعية الممتازة، لانه راح يشكل لنا عامل جد مهم في السفنج تاعنا، لانه السميد كل ما يكون نوعية ممتازة راح يكون عنده العلق وما يشربش الزيت. يعني لذلك اعرفوا كيفاه تخيروا السميد تاعكم. نسحقوا 3 كيلات سميد، والكيلة كما تحبوا نتوما، يعني اذا كبرتوا الكيلة زيدوا ضعفوا المقادير. والكيلة تاعنا هي عبارة عن كاس معمر، يعني كاس حليب معبي. هذا اللي تشوفوا فيهم الصحون هادو يهزوا قيمة تاع كاس حليب. كاس حليب معبي تسمى 3 كيسان سميد مع كاس فارينة. ومن بعد كاتك وش نزيدو لهم مغرف خميرة الخبز ولا خميرة الكسرة، كل واحد كيفاه يقول لها، المهم مغرف كبيرة. ومن بعد نزيدو لهم مغرف سكر كبيرة، نفس المغرف اللي كيلنا بها الخميرة. نخلطوا النواشف مع بعضها، ومن بعد كاتك بعد ما نخلطوا النواشف مليح مليح نبداو نلموا بالماء. راح نحطوا الكيلة هذيك اللي كيلنا بها سميد ماء، ونزيدوا كيلة واحدة اخرى تقريبا كاملة ولا نصف الكيلة، حتى نتحصلوا على عجينة تكون رطبة وطرية. وش نديروا؟ نلموا العجينة تاعنا ولا الخليط تاعنا هذا ونخلوه يرتاح لمدة ما تفوتش ربع ساعة، جوست ما تتفاعلنا الخميرة. يعني في هذه المرحلة تاع ربع ساعة راح تتفاعل الخميرة. باه من بعد نزيدوا باقي المكونات تاعنا. شفتوا كما راكم تشوفوا في الفيديو، يعني كل شيء موضح قدامكم. هنا العجينة تاعنا بعد ما فاتت ربع ساعة ولقيناها طلعت، شوفوا كيفاه ولات خفيفة. وش نجيبو مغرف ملح، ولا الكمية اللي درت انا 2 مغارف قهوة ممسوحة ملح، جاتني سوا. يعني كل 2 كيسان عندك مغرف قهوة ملح. هذه قاعدة في اي مخبوزات، يجيكم العجين تاعكم سوا الملح تاعو. وندخلوا الملح هاديله، ندخلوها مليح في لاباط ونعجنو ونقعدوا نعجنو. بعد ما عجنا وبيضنا الخليط ولا العجينه قصدي، نزيدوا عظمه وندخلوها مليح في العجينه تاعنا حتى تختفي العظمه هذيك وتتجانس في العجينه. بعد ما دخلنا العظمه نزيدوا مغرف زبده ولا مغرف مارغرين المتوفره عندكم، ونزيدوا نعجنوا وندخلوها في العجينه مليح ونخبطوا. ومن بعد دركا نكملوا العجين تاعنا ونخبطوا نعجنوا بالماء طبعا، نبلوا نريقوا كما نقولوا احنا، ونعجنوا نخبطوا حتى تطرالنا العجينه وتولي تلصق. نتحصلوا على العجينه تكون جاريه شويه وتلصق في اليدين كما راكم تشوفي في الفيديو. كلش مبسط في الفيديو، يعني تبعوا الطريقه فقط ورايحين صدقوني يجيكم سفنج خير من تاع العراس في الدار بنا، وتشبعوا وتوكلوا وتوكلوا كما يقولوا. المهم نقعدوا شفتوا كي نخبطوا رايحين ندخلوا الهواء للعجينه. عادي كنقول لكم انا اخبطوا العجينه، لازم تخبطوها سينو السفنج تاعكم ما درنا والو. اذا ما خبطوهاش ماهوش راح يجيكم خفيف وملحم. حنا ما نحوسوش على حاجه معجنه، راح نحوسوا على حاجه تكون خفيفه وفي نفس الوقت معمره من داخل. انا السفنج الفارغ اني ما نحبوش، وكاين طرق كثيره في اليوتيوب وفي من تروحوا تلقاوه السفنج الفارغ. بصح حنا العنانبة ولا في عنابة ولا في الشرق الجزائري ككل ناكلوا السفنج المعمر. بعد ما كملنا من العجين وتحصلنا على عجينة تكون تلصق في اليدين، يعني تكون طرية وبيضة وتلصق في اليدين، رايحين نرجعها للصحن تاعنا ونخلوها تخمر.
عملية التخمير هي المهمة جدا في هذه المرحلة، انه نخمروا العجينة تاعنا 3 مرات كما راكم تشوفوا فيا. هذه المرة الاولى واني قاعدة نهبط فيها، نبلوا يدينا بالماء باه ما تلصقش العجينة في يدينا ونهبطاها، ونزيدوا نخليها تخمر المرة الثانية. بعد ما خمرت كما راكم تشوفوا المرة الثانية، رايحين نزيدوا نبلوا يدينا بالماء ونخبطاها ونهبطوا العجينة تاعنا، ونزيدوا نخلوها تخمر المرة الثالثة. بعد ما تخمر لنا المرة الثالثة رايحين نلوزوها يعني نكوروها، نرجعوها كويرات صغيرة. بنمسحوا بالماء يدينا ولا نبلوا، نجيبوا حاجة طاس ولا كاش حاجة نحطوها قدامنا، نبلوا يدينا ونقصوا العجينة ونحطوها فوق بلون دو ترافاي ولا فوق صينية ولا تكون مدهونة بالزيت، ونحطوا العجينة تاعنا ونخلوها ترتاح. في الفيديو عاملة كي شغل تسريع للفيديو انا باه ما يكونش فيديو طويل عليكم، ولكن المهم خطوات العمل راني قاعده نشرح لكم فيها. شوفوا هذه المره الثالثه اللي قلت لكم عليها. المهم بعد ما كورنا العجينه نطرحوها فوق كما راكم تشوفوا خويا يصور فيا ما عنديش رينج لايت. نحطوها في المقلة ونحطو كردون ولا عود تاع الشوا نحطوه في النص. هذه الكعبة الاولى كانت تجربة، راح نزيد نجرب معكم كعبة تانية وتشوفوا كيفاش. نحطوها كي تطلع فوق الزيت نبداو نرشوا عليها الزيت حتى تتنفخ، ونطيبوها تكون صفرة شوية كما راكم تشوفوا هنا. نرشوا عليها الزيت، فيديو مسرع باه ما تملوش وما يكونش طويل. بعد ما دوك نعدها لكم، وهذه هي وصفة السفنج بلا ما نطولوا. هذه هي وصفة السفنج العنابي واللي حبوها الناس الكل واللي مشهورة في العراس بزاف. نتمنى يكون الفيديو عجبكم، وحطوا لي في التعليقات اذا رايحين تجربوها ولا جربتوها ديجا من قبل. وشهية طيبة، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتدعموني بما انه هذا اول فيديو حطيته لكم.